شاب بيلو من شفت هذاك الفيديو انت وبوسماحه، اقسم بالله لا قلبي ضرني هكا الموت. الاشارات ربي يعطيكم فيها. اقسم بالله ماني جاي نكلاشيك، راني جاي ننصحك في وجه ربي، راني جاي بين نعطيك زوج كلايم ونروح. شاب بيلو انا كنت قارع لك على بها، ما بغيتش نهضر عليك، كنت قارع لك غادي تخرج فيديو وتقول لهم انا هذيك الفيديو خوتي، هذيك الموت تاع الغفلة واعرة، خاطر موت هذيك تاع الغفلة تجي واعرة. تاع الموت تاع الغفلة كاين الناس راحوا ماتوا لها ناس عزاز عليها، سمعوا على غفلة كان معاهم ماتوا من موراها. كاين اللي راهم مصدومين من الموت تاع بوسماحه ولا كون، كاين اللي الناس راهم مخلى، كاين اللي اهل تاعها راهم choqués. انت ما تشوكيتش، جعل ربي نصيحة لوجه ربي، خاطر عندك فيديوهات تاع زينة تاع هور تاع ريضه طويلة. انا والله ما راني باغي، قلبي راه دارني، راني ننصحك مين راك حي، نسيهم فيك، نسيهم خليهم ينساوك، ومحي داك les vidéos اللي تكتب وربي يجي اجرك وراك بكواعطك وخدم على روحك وراك براس مالك وخدم على روحك وربي يزيدك. بالك اشارة غدوه تموت، غادي الاهل تاعك يتعذبوا، غادي انت تروح في قبرك وهما يولوا يديروا لهم les vidéos، غادي تشوفهم حتى في الميديا poste تاع بكري غادي يحطوك فيه، يحطوا غير الكلمات تاع الزينة هادو تاع العرض وكاع هذا ما يحطوا. نصيحة لوجه ربي، دير كيما الشاب نادر، كاش واحد دار كيما الشاب نادر طلع اسمه في وقته والناس كاع ولات تتبعه، بعد عرف بلي روح هذه الدنيا راهي غاراته، جبد وراه يأذن، جبد كاع من les applications هذه تاع الرخص تاعهم كاع جبد منهم. كاينين ناس راهم ينبشوا فيه وراهم يجبدوا له في ال passé ويجبدوا له في les vidéos، mais هو راح هذاك ولد الاصل، هذاك شاب نادر حنا امه قرتنا كبر معانا هنا، امه بنت اصل ولد فاميليا وخوتها قلاليل وزغابه ولاد باب الله، كبرتهم على الطاعة، وهذاك مسكين خرج في الطريق ماشي تاعه، عاود رجع طريق الاهل تاعه اللي مربيين عليها. انتوما اللي راكم تهضروا عليه تاع خماش، انتوما تاعكم خماش، حالة تاعكم les فاملات، راكم تهضروا على سيدكم نادر. روح دي منين تولي راجل نديرو لك certificat، لقيتك راجل انت انا غادي مش عارف شنو ندير، ما فيكمش كاع ريحه الرجولة. السيد راه جابد، راه يقدم، ما تهضرش عليه في application كاع، ما تهضر فيه لا في خير لا في شر، خاطر خير كاع مايش من عندكم. جاي انت تهضر انه الشاب هذه كانت منا لي طاقاك طاقي، على تروح انت الشاب نادر او لا خرج عليك السروال تاع درك تصويرتك بالشاب نادر تهضر وجهك صحيح.